আপনারা সবাই কেমন আছেন আমাদেরকে ভালো রেখেছেন যিনি জন্য বর্তমান বাংলাদেশের যখন সংস্কার চলছে সে সময় আমাদের ইমানের সংস্কারও অনেক এগিয়ে এসেছে আলহামদুলিল্লাহ

ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اي فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم <applause> الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرق الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلي ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد